هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وانتم بخير، رمضان كريم على الجميع. رح نعمل اليوم إفطار سهل وسريع، ورح أبتدي معكم وحطت لكم المقادير على الشاشة. ورح نبتدي بصدور الدجاج، رح نتبلها ونخلطها كتير منيح. بعدين نبتدي نعملها بشوية زبدة في المقلة. هون سيحت زبدة وراح أحط صدور الدجاج. آه، بعد دقيقتين ل3 دقايق بقلبها على الجهة الثانية لحتى عندي تستوي. هون بعد ما خلصتها بجيبها بقطعها على شكل مربعات أو بقطعها بشكل صغير. وهيك قطعتها بشكل صغير. رح أعمل شوربة لسان العصفور وبعدين أرجع أكمل الوصفة. هون لسان العصفور حطيت زيت زيتون، ضفت لسان العصفور قلبته لحتى أحمر عندي مثل ما بتحمري الشعيرية. بعدين رح أضيف له مية. ما كان متوفر عندي شوربة دجاج أو لحمة، كان طلعت أطيب، بس بهاي الطريقة كمان زاكية. بضيف لها مية وبعدين بضيف لها ماجي باودر ملعقة واحدة وملح وبقدونس، وبتركها تتهدى على راحتها لحتى تستوي. هون بنيجي للدجاج اللي قطعناه. رح أضيف هون لبن وأضيف مايونيز. كنت بدي أضيف حار بس لأنه عندي أطفال فخليت الحار للي بحبه الحار. ضفته بعدين على الساندويش، بخلطه كتير منيح. بعد ما خلطته كتير منيح جبت هون خبز البرجر. ما لقيت من الخبز اللي لازم يكون للوصفة، بس هذا قريب منه. صفيته هيك بالصينية وراح أضيف فوقه الدجاج، وبعدين راح أضيف جبنة موتزاريلا وأدخله بالفرن لحتى يسيح وياخد وش. بعدين برجع بحط عليه القطعة الثانية من الخبز.
وهيك جهزت عندي. هسا بحطها بالفرن لحتى تسيح الجبنة وتاخد وش. هون رح أعمل الصوص اللي رح أدهن فيه الخبزة من فوق، اللي هو عبارة عن معلقتين من الزبدة، بقدونس، وفصين من الثوم. راح أخليهم لحتى يتسبكوا على النار، بعدين أدهن فيهم وجه الخبز. وهيك جهزت عنا الوصفة الرئيسية لوجبة الإفطار. والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك هذا مساعد عم بين بين. خطك ونقماتك ووفقني فيه لقراءة آيات ذكرك برحمتك يا أرحم فيه لأداء شكرك وهيك بكرمك بتكون يا وجبة رب الإفطار بعبادك جهزت الصالحين بصحتين وعافية. المخلصين واجعلني فيه من أوليائك التجيت إلى الصلاة راحتي فيها وسعدي نور دربي والنجاة ريحة الجنة وهون رح أبتدي أعمل القطايف عنا إلزامي، إحنا بلاد الشام لازم أول يوم رمضان يكون موجود القطايف. هون عندي حشوة الجوز وعندي حشوة القشطة، وأنا من قبل عمليته كمان في القناة، اللي بيحب يشوف الوصفة في يدخل وياخدها. وهيك الفيديو تبعنا في يوم من رمضان خلص. إن شاء الله بشوفكم بفيديو جديد، وسلام.
شاء الله تبارك الله. إلى العلا نمضي بحب. أنعم الله سبحانه وتعالى على طائفة من المسلمين أنهم لم ينقطعوا عن صلاتهم منذ الصغر، وهذا يجب عليهم أن يتذكروا دائما أن الصلاة نعم قد تكون مكسبية، يعني يكتسبها الإنسان بفعل وبسبب وبالقيام بها، لكنها أيضا موهبية، لأنها الله سبحانه وتعالى كما يقول ابن عطاء: لا تفرح بالطاعة لأنها برزت منك، ولكن افرح بها لأن الله قد جعلك لها أهلا. فكم من أناس ما جعلوا أهل للطاعة وما حبب الله إليهم الإيمان وما زينهم في قلوبهم، لأنهم لا قبلوا هداية الدلالة ولا هداية الإعانة، وأوصلوا الباب أمام قلوبهم بهذا المنطق. ويقول ابن القيم الجوزية: الأرواح في الأشباح كالأطيار في الأبراج، منها ما هيئ للاستفراغ ومنها ما هيئ للسبق. يعني في ناس تكتفي بالفرض، هذا هو لإقامة الفريضة وفي قناعتي أنه يسقطها واكتفى بهذا. أما الذين هياهم رب العباد سبحانه وتعالى لن يقوموا من الليل ومن الثلث الأخير وزيادة النوافل، هذه من هبات الله سبحانه وتعالى، لأنه كما أن في الدنيا ولله المثل الأعلى ورسوله أن الوزير أو المسؤول أو الرئيس أو الملك يكرم من خدم الدولة في قضية ما، ومن خدم الدين في نهاره شرفه الله بأن يلقاه ويكون القيام عليه ليس صعبا وليس يعني فيه عقبات، وإنما مذلل سبحان الله العظيم، فيشرفه رب العباد سبحانه. يعني مثلا يواظبون بفضل الله على صلاة الصبح والفجر في المسجد، فليست هذه يعني يجب أن يستشعر أن هذا كرم من الله عز وجل، حتى قال بعض أهل العلم إنني أحب هذا الوقت لأن الشهيق فيه ليس فيه زفير المنافقين، يعني فيه زفير المنافقين في هذا الوقت لأنهم بيخرجون، فلسه الهواء نقي لم يلوث بزفيرهم.